بعد الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم الزينات، كنتمنى قاعد تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة، ومرحبا بكم معايا في فلاشين تاعي. اليوم حبيت ندير معاكم واحد الوصفه، وحبيت نحل معاكم او طون واحد المشكل اللي كاع حنايا البنات رانا نعانيو منه بزاف، كالكسوه كيما حنا نقولوا متزوجه ولا العزبه. انا كامل كاع نعانيو منه. اليوم حبيت نعطيكم هذه لاغوسات كيما حنا نقولوا، راهي مجربه مني انا شخصيا، ها هما المكونات اللي راح نستعملوهم. صدقوني البنات، هذه الوصفة دي تجيكم أكثر من رائعة، يعني في 10 أيام برك، وفي نفس الوقت ما تكلفلكش بزاف، ما تلحقلكش واحد 50,000. شوفوا لابو هادي، شوفوا لابو تاعك تكون موحده. شوفوا مالغري لابو تاعي، شوفي مالغري راني جايه برونات، مي لابو تاعي كاع هكا موحده، ما كانش بلايص فيهم لي طاش ولا لي بلاك نوار. وحتى كانت كاين عندي واحد البلاك نوار كي استعملت هذه الوصفه ولات كلشي موحد. البنات صدقوني، انا راح نعطيكم هذه واش استعملت، واش درت. وسيرتو شي وحده راهي مقبله على زواج. كم فاهميني البنات، تحتاجوا الوصفه هذه. بون هنايا نروح واش نحتاجوش عندنا. هنا عندنا فازلين طبي، سي اوبليجي البنات، لازم فازلين يكون طبي. تمشي عند لا فارماسي تقول له اعطيني فازلين طبي، يعطيك الفازلين طبي اللي عنده. انا الفازلين هذه اللي شريتها ب10,000. فهمتوا؟ هيا شوفوها قدامكم، وكل واحدة واش حابة تشري. شوفوا البنات، ننصحكم ما تستعملوش هذه ماهيش طبي، اللي تلقاوها عند العطار ولا كيما احنا نقولوا العشاب. ما تشروش من عنده باسكو ما تكونش طبي. خلوها اكوتي، هذيك حنا حنستعملوا، هذه هي الطبي اللي حنستعملوها. نستعملوا هنايا زيت اللوز الحلو البنات، نأكد زيت اللوز الحلو، ما تشروش المر، شريو زيت اللوز الحلو. يعني باسكو حنستعملوها هذه الخلطة راح نستعملوها ثاني في المناطق الحساسة. لازم نتأكدوا على الحوايج راح نستعملوهم، المكونات تكون طبيعية. حنستعملوا زيت الخروع البنات. انا هذه لابواط راني مخلطة فيها ديجا خلطة واحدة اخرى، بغيت غير نوري لكم واش عندنا واش نحتاجو. ما نحتاجو زيت الخروع، انا عندي بقالي منه ندوزها في بواط واحدة اخرى البنات. فهمتوا عليا؟ هنا راح نستعملو زيت جليسيرين اويل، ثاني يكون نباتي البنات، نأكد يكون نباتي. تمشيو عند لا فارماسي تقولوا اعطيني زيت جليسيرين نباتي. حتى هو راه يسوى 25,000، كاين تاع 40، كل وحدو كيفاه. شري هذه برك القرعة صغيرة ساعة تكفيك، جربي بيها. بلا ما خرجت لك النتيجة عاودي جيبي واحدة اخرى. شوفوا كيف مدار من الداخل البنات. ها هو كنقدم لكم الصورة زعما باش الا تحبي ديري كابتر ولا هكا ديريها. هذا هو. هنايا نحتاجو زيت الورد علاش نحتاجو، يعني نحتاجو منه قطرات برك، يعني شغل هكا على جل كما حنا نقولوا باش يعطيلك هذيك الرائحه الشابه، ومنطوك شغل معقم هذا الورد. سواء كان عندك زيت الورد ولا ما كانش عندك زيت الورد، استعملي زيت النعناع. ايدو يا النعناع يا الورد، واحده من زوج. الا كان عندك النعناع استعملي نعناع، الا كان عندك زيت الورد استعملي زيت الورد. فهمتوا عليا البنات؟ هذا هما. عندنا فازلين طبي، عندي زيت اللوز، زيت الخروع، عندي زيت غريسيلين، وعندي زيت الورد ولا زيت النعناع. هذو هما المكونات اللي نحتاجوهم. ما يجيبولكش قيس 50 زعما يلحقولك هكذاك ميم با. نحكمو هنايا. جيبي شي بوا تكون عندك فارغه، تكون خاويه. انا راح هنايا نكيل بلا سباتيلا دي صغيره، باسكو راح ندير كونتيتي قليله، ما نكثرش بزاف، بغيت غير نجرب معاكم باسكو انا ديجا راهي مخلطه عندي. هنا راح نقيس ملعقه الاولى صغيره تاع زيت اللوز الحلو. هاي ملعقه صغيره قدامكم. نزيدو الملعقه الثانيه. ثم هنايا انا واش استعملت 2 ملاعق تاع زيت اللوز الحلو. البنات راني ناكد زيت اللوز الحلو. هنا حنستعملوا زيت الخروع، انا مش راح ندير زيت الخروع الخلطه هذيك ديجا راهي عندي، قلت لكم بواط واحده اخرى هاني حنستعملها. درت 2 ملاعق تاع زيت الخروع.
زوج ملاعق زيت الخروع، وزوج تاع زيت اللوز الحلو، ونحتاج هنايا زوج من تاع زيت غريسيلين. هنايا الزيت هذا ما فيه لا لون لا رائحة، ما فيه حتى حاجة. ها هو الزوج، ها هو قدامكم. سمحوا لي ما باليش الاضاءة كانت ماهيش واضحة مليح. يعني لازم يكون كل شيء يكون طبيعي ويكون نباتي. المنطقة الحساسة راهي دونجي. هنا راح نستعملوا قطرات من زيت الورد، قطرات برك كما قلت لكم ما تديروش ملعقة، قطرات منه. سواء عندك زيت الورد ولا زيت النعناع كما قلت لكم. نحكم نخلط هذه السوائل هذه تاع زيوتات هذو كامل نخلطهم مع بعض حتى نخلطوا كل شيء مع بعضه. دركا واش نحكموا الفازلين طبي تاعنا. ميم هي نكون نوضحها لكم تشوفوها من الداخل كيفاه دايره. استناو شوفوا، راح تكون بيضة قاصحة البنات. نحيو منها زوج، حتى هي نحيو منها زوج ملاعق تاع فازلين، زوج ملاعق. شوفوا كيفاش راني مكيله البنات، يعني كل شيء زوج زوج زوج. صوف زيت الورد ديري منه قطرات. هنحي الملعقه الزاوجه. نحكم نخلط هذيك الفازلين مليح مع الزيوتات هذيك حتى تتخلط كل شيء مع بعض ويتجانس كل شيء مع بعضه حتى تولي على شكل كريمه كما نحنا نحتاجوها، تكون قوام كريمي. نبقى نخلط حتى نتحصلوا على القوام كريمي البنات. وكنوري لكم كيف القوام. ها هو القوام اللي تحصلت عليه، لازم تكون هكا قوام كريمي، ما تكثروش، يعني لازم تكونوا مقيدين بالهذا بالقياس اللي عطيته لكم. دركا هذه راح تقول لك كيفاش نستعملوها وكيف. دونك هنايا كي تكملي بلعي ليها لابواط وديريها في الفريجيدير وخليها تقعد 24 ساعه 24 ساعه باش تقدري تستعمليها. فهمتي ليا؟ خلوها 24 ساعه واستعمليها على المكان تاعك اللي فيه الاسمرار. قال بغيتي تسيدي ديري في يدك، قال عندك في هنايا كيما نوري لكم، قال في الجنو تاعك، قال ما بين الفخاد باسكو بالي كاع راكم تعانيو ما بين الفخاد، قال فلوكو تاعك. شوفي كيف تستعملي الطريقه. احكمي ديري هكا بشكل دائري البنات، بشكل دائري. وقبل ما تستعمليها لازم تكوني ديجا راكي منظفه كيما حنا نقول كي قالعه بلا صيغ، قال من ناحيه ما على باليش كيفاه باش تقدري ديري، يعني ما يكونش كاين الشعر في البلاصه اللي بغيتي تنظفي منها. ديريها هذه تستعمليها 3 جور في السيمانه. تستعملي قال تنظفي تستعمليها اليوم في الليل، وغدوه صباح كي تنوضي تدوشي. الليله اللي دوشتي فيها ما تستعمليهاش من غدوه، استعملي ثم نهار بالنهار البنات تستعملوها. فهمتوا عليا؟ هذه هي الوصفه البنات اللي عطيتها لكم. تستعمليها قلت لك ما بين الفخاذ، بغيتي تستعمليها كيما حنا نقولوا في الاباط، تستعمليها في الجنو، كيما تحبي استعمليها. المهم هذه هي اللي حبيت نشارككم فيها نقول لكم عليها. وسلام، وان شاء الله في فيديو جديد. وما تنسوش البنات شي بغيتوا حاجه على الاظفار كيفاش تطولوهم ولا شي حاجه خلوها لي في لي كومونتير. وما تنسوش تدعموني بالاشتراك وبليجام وبارطاجيو لا فيديو هذا مع الاصدقاء تاعكم لتعم الفائده على الجميع. سلام.